مرحبا يا أصدقاء. لو عجبكم حوار إنه أنا بعمل مقارنة ما بين الرواية والفيلم أو الرواية والمسلسل وعايزين نعمل من الموضوع ده كتير، قولولي تحت في التعليقات عشان أشوف إذا كان الموضوع ده محبب ولا لأ. طيب، كتاب النهاردة ومسلسل النهاردة هو Looking for Alaska للكاتب اللي أنا بحبه وبحب كتبه وبحب فيديوهاته وبحب كل حاجة لها علاقة بيه، جون جرين. Looking for Alaska الرواية صدرت سنة 2005 وأنا جاي أقرأها النهاردة بعد 15 سنة. الكتاب كان برضه عندي من فترة طويلة بس للأسف ما كنتش قرأته أو ما جتش ناحيته، مش عارفة ليه، مع ان انا قرأت له كذا كتاب تانيين، بس كنت دايما بأجل Looking for Alaska. لما عرفت ان المسلسل تقريبا نزل سنة 2019 باين، انا اتفرجت عليه بداية السنة دي. للأسف اتفرجت عليه قبل الرواية، فبقت الاشخاص اللي في الرواية هم نفس الاشخاص اللي في المسلسل. يعني كل ما بحاول اتخيل شكله حاجة تانية، لا هو بيطلع لي الشكل بتاع الممثل اللي في المسلسل، يعني خلاص اللي هو كده. فانا فعلا اتفرجت على المسلسل من كتر حماسي انه واو هتتعمل مسلسل بعد 15 سنة، وكنت سعيدة يعني ومبسوطة، واتفرجت على المسلسل وخلصته ولسه مخلصة الرواية، فقلت اعمل مقارنة كالعادة. في البداية هتكلم عن الرواية بعد كده هتكلم عن المسلسل. بداية، الرواية احلى. والله يا جماعة، هو الموضوع بيجي صدفة بقى ولا هما اللي ما بيظبطوش ولا ايه؟ يعني هو كده تقريبا لحد دلوقتي كل الروايات كانت احسن. الرواية احسن كتير. الرواية فيها تفاصيل مش موجودة في المسلسل، مع انه مسلسل يعني انتوا عاملينه مش فاكر كان كام حلقة، يعني انتوا تقدروا تحطوا كل التفاصيل اللي هو كان بيقول عليها، لكن الرواية كانها متعة خاصة. يعني بجد من غير اي تحوير الرواية تحفة. يعني لو قرأت الرواية واستغنيت عن المسلسل هيبقى احسن، حتى لو متعرفوش شكل الشخصيات وهتتخيلوها انتوا بنفسكم هيبقى احسن برضه. البطل الرئيسي هو مايلز او زي ما بيسموه صحابه بودج. بعد كده عندنا ألاسكا البنت الجميلة، وعندنا تشيب مارتن الروم ميت بتاع مايلز في الأوضة واللي بيسموه ذا كولونل، وأخيرا تاكومي. وكده نكون كملنا الشلة الجميلة اللي في المدرسة الحلوة اللي هيكملوا معانا باقي الرواية وتحصل قصصهم سوا. في البداية بودج بيقرر انه يقول لباباه ومامته انه انا مش عايزة اكمل في الثانوية اللي موجودة هنا، انا عايزة اسافر الولاية التانية اللي بابا كان في الثانوية اللي فيها. عايزة اسافر واروح هناك الثانوية اللي هناك، وانه عايز يعتمد على نفسه بقى وكده. المميز في شخصية بودج واللي دايما بتكون لازم تكون في كده حاجة مميزة في رواية جون جرين، هو انه بيحب الكلمات الاخيرة للناس. يعني كل الكتب اللي بيقرأها في حياته هي بايوجرافي عن سيرة ذاتية عن حياة اشخاص مهمين او مهمين بالنسبة له يعني، ويشوف ايه اخر جملة قالوها قبل ما يموتوا. تقريبا حافظ الجمل الاخيرة بتاعت اغلب الناس اللي ممكن يتسأل عنهم اصلا. دي كانت الحاجة المميزة في شخصية بودج بوصفهم ان هو شخص رفيع جدا سكيني وطويل شوية. بيروح بودج الثانوية، بيبدأ يتعرف على الروم ميت بتاعه. اول واحد هيقابله هو صديقه في الغرفة كولونيل، عشان متعود على المدرسة ومتعود على كل المكان وعنده صحاب وكل حاجة. بدأ يعرفوا على الناس، بدأ يعرفوا على أصدقائه التانيين اللي هم ألاسكا وتاكومي. ومن هنا تبدأ أول خطوات تكوين الشلة اللي أنا قلتلكم عليها، المكونة من أبطال الرواية بتاعتنا. أصلا قضى بودج بعض الوقت في المدرسة، وبعد كده للأسف اتعرض، هو معروف ان هو كده هيتعرض للتنمر بشكل أو بآخر. اتعرض للتنمر ولكن كانت قاسية شويتين 3. جم الناس الأشرار دول أو الناس اللي هم المتنمرين، أخدوه وهو نايم، شالوه كلهم مع بعض وقاموا نفينه ببلاستيك وهو حاطط ايده كده، فتلف كله ببلاستيك وقاموا رموه في البحيرة اللي موجودة في بره يعني في الحديقة. فكان صعب عليه ان هو يقدر يطلع على الشط عشان خاطر او يحرك رجله، كان بيحركها بصعوبة وكان بيعاني. يعني المعاناة في الرواية كنت بحس بيها. لحد ما طلع على الشط وقدر ان هو يفك نفسه وما ماتش. بعد كده يكتشف ذا كولونيل، هو الموضوع ده طلع بيحصل لأي حد جديد، ان هو بيترمي في المية، بس اول مرة يحصل انهم يربطوا حد. ذا كولونيل قال له انه كده في حاجة غلط، يعني ليه يعملوا معاك كده؟ انت كنت معرض للموت.
بعد كده عرف انه ذا كولونيل متهم ان هو فتن عن ولد وبنت عملوا علاقة مع بعض في المدرسة، ودي حاجة محرمة وممنوعة، فانفصلوا من المدرسة. بيسموهم ذرات، او زي عندنا احنا بنقول عنهم عصافير، احنا بنسميهم عصافير، هما بيسموهم راتس. الشخص اللي بيقول على حد حاجة، يعني اللي بيفتن. فوصمة العار في المدرسة دي هي انك تكون رات. معنى انك تكون رات، اصلا ده كولونيل اكتر واحد بيكره الراتس او الناس اللي بتفتن، فازاي هما يقولوا عنه كده؟ وبدأ يثبت لهم انه لا مش انا وبتاع. حصلت بقى احداث بعد كده، يعني كل اللي انا بقوله لكم ده في البدايه خالص، ما حرقتش اي حاجه من الروايه. الروايه بادئه بطريقه مختلفه شويه، مش زي العاده بادئه بيفور بعدين افتر. يعني بمعنى هوريكم دلوقتي، يعني بنشوف اول صفحه في الكتاب بيكون مكتوب بيفور، بعد كده بيبدا يحكي before 136 day، يعني قبل 136 يوم. من ايه بقى؟ مش عارفين. بعد حبة حلوين، يعني بعد تقريبا 130 صفحة يجي الافتر، ونشوف اللي حصل افتر ذات. الرواية تعتبر young adult، يعني انا لو كنت قرأتها وانا صغيرة يمكن كان الموضوع هيبقى ألطف، بس ما زالت لطيفة بما ان جون جرين اللي كتبها، هي لطيفة. يعني كأني كنت بسلي نفسي كده في نص القراءات، كنت بقرأ حاجة للأدلت. يعني بتحكي عن اللي بيحصل في الثانوية، خاصة في أمريكا، والعقد، الحاجات المعقدة. بنبدأ بقى مع الوقت بنشوف حياة كل واحد تعرض لإيه في حياته، خاصة ألاسكا لأنها كانت الشخص الغامض اللي محدش عارف عنه أي حاجة، محدش عارف عن ماضيه حاجة، بتختفي، عايشة حياتها بحرية، عندها عربيتها، بتخرج، بتشرب سجاير بتاع، يعني خرباها زي ما بنقول. وبس. النهاية صادمة لو حد مقرأش الرواية. في حاجات ما عجبتنيش في الرواية، عادي، في حاجات ما عجبتنيش، في شوية تجاوزات ما عجبتنيش خالص. لا كانت اللي عجبني في نهاية الرواية واللي انبسطت بيه وكنت مصدومة بصراحة، يا جماعة انا بحب جون جرين، هو انه كتب، يعني كان كاتب رسالة للقراء. اللي عجبني بقى في النهاية انه بعد ما خلصت النهاية، للأسف انا كنت عارفة النهاية من المسلسل، لقيت مكتوب انه عامل reader guide، dated readers guide، يعني كلمة موجهة للناس اللي قرأوا الرواية. دي كانت لمسة لطيفة جدا، وكلامه اصلا لطيف. بعد كده حاطت chapter 1 من كتابه The Fault in Our Stars اللي كان هيصدر بعد Looking for Alaska. قرأت The Fault in Our Stars وشفت الفيلم. لو عايزين نعمل فيديو عن مقارنة بين الكتاب والفيلم هي تحت في الكومنتس، ونبدأ نتكلم عن المسلسل. My favorite last words ever. I go to seek a great perhaps. You must be the new roommate. Welcome to Kohler Creek, Miles. I call him Pudge. The Colonel and his irony. Who's that? Alaska Young. Alaska? My reputation precedes me. المسلسل مش هتكلم كتير عن المسلسل برضه عمل حوار بيفور وافتر، بس في الاول جاب لنا لقطة غريبة، لو محدش قرأ الرواية هيكون حرق عليه النهاية. يعني دي كانت لقطة وحشة جدا من المسلسل. انا بكره الناس اللي بتعمل كده سواء في افلام او في مسلسلات، انك تجيب لي اخر لقطة في البداية، يبقى انا خلاص الحدث ده علق في دماغي وبقيت عارفة. انا بحب اتصدم، يعني اصدمني، ما تعرفنيش الصدمة من بدري، لا. فدي كانت اول حاجة ضايقتني. بعد كده لا الكتاب احسن يا جماعة. الشخصيات زي ما قلت لكم كويسة، بودج، ألاسكا، ذا كولونيل، وتاكومي، دول الشخصيات بتاعتنا. بعد كده الشخصيات الفرعية يعني هتعرفوهم لو قرأتوا الرواية أو اتفرجتم على المسلسل. ما اقدرش اقول ان المسلسل يعني بشع، بس اللي هو عادي، يعني كان تمثيلهم عادي. كتمثيلا زي ما قلت لكم، خاصة وقعوا حاجات كتير من الرواية كانت مضايقاني انها ما جاتش. التفاصيل كانت لطيفة، الرواية فعلا لطيفة يا جماعة. بس لو حد ما عندوش وقت انه يقرأ الرواية او مش عارف يجيبها او مش لاقيها او ايا كان عايز يتفرج على مسلسل عادي، في بس في البداية لقطة كانت وحشة، announcement يعني في اول حلقة، وفي الاخر في الجزء اللي هو ما عجبنيش، مش هقول عشان ما احرقش،
برضو ده كان يعني كعادة اي مسلسل فيه لقطات خارجة يعني، فبحذركم من دلوقتي عشان محدش يرجع يقول مين اللي قالت لي انا اتفرج على المسلسل. اوكي. الكتاب انا اديته 3/10، حباه. المسلسل معرفش لو هريتد المسلسلات والحاجات دي بتتريتد من 10، اعتقد هديله 6 يعني، لانه ما كانش عاجبني يعني. كان عاجبني البروفيسور اللي كان عندهم في المدرسة، البروفيسور بتاع الأديان ده كان عاجبني تمثيل. وبس بكده اكون خلصت الفيديو. اتمنى تكونوا كلكم بخير. سلام.